بعد ما قبيلة طلعنا les contrepoids، دوكا راح نهبطوا ال contrepoids. شوفوا وين les axes هذو بال télécommande. ها اللي كي تهبط الاخرى، ها عندك زوج هذو les axes، واحد منا وواحد من هيه. وعندك هذو زوج منا ثاني، فهم لي هذو يطيحوا tout droit منا، دخلوا هنا. Rotation. يا ربي هم يهبطوا. هذا يهبطوا ويكملوا من هي، يدخلوا في بلايصهم، تعاود العكس من الطابله واحدة اوتوماتيك تبدا تطلع من تحت. هاي تطلع الطابله، هاي تطلع، تنغلق الدخل الكبيرة.